السلام عليكم ومرحبا بكم في لاشين ديالي زيكاز بي ان اش، القناة اللي كتهتم بشرح اللغة الفرنسية. وان شاء الله هذا هو الدرس الثاني من بعد لا يكون تابع للدرس الاول بيان سور اللي شفنا فيه لي فيرب افوار و اتر المعنى ديالهم. اليوم غادي نشوفهم كوم دي زوكسيليير ان شاء الله. نشوفوا شنو هما دي زوكسيليير بعدا. لي زوكسيليير nous aident à conjuguer les verbes au temps composé، يعني لي زوكسيليير كيعاونونا باش نصرفوا الافعال في الاوقات المركبه. باغ اكزومبل لو باسي كومبوزي الماضي، ما كاينش غير لو باسي كومبوزي بيان سور، كاين دوطخ تيب دو طون كومبوزي، كاين بليس كو بارفي، كاين فيتور انتيريور، باسي انتيريور، كاين بليزيور طون كومبوزي. مي اليوم غنشوفوا لو باسي كومبوزي. كونجيغي ان فيرب، تصرف ان فيرب في الباسي كومبوزي في الماضي. شنو كنحتاج لوكسيليير اما افوار ولا اتر زائد البارتيسيب باسي ديال هذوك لو فيرب اللي باغي نصرف انا في الباسي كومبوزي. لوكسيليير افوار و اتر ما ضروري خاصها تكون شي قاعده باش نختاروا ما بين اما افوار ولا اتر. امتى كنختاروا افوار وامتى كنختاروا اتر؟ هادشي اللي غادي نشوفوا دابا. امتى كنختاروا لوكسيليير افوار؟ لوكسيليير افوار on l'utilise avec les verbes d'action، كنستعملوه مع الافعال ديال الحركه. il y a toujours un COD، il y a toujours un complément d'objet direct، دائما ما كيكون مفعول به، هو اللي كنديرو ليه ديك الحركه، الفاعل كيدير واحد الحركه على المفعول به. exemple j'ai mangé une pomme، j'ai mangé une pomme. manger هو الفعل ديال الحركه، درتها على une pomme اللي هي الكومبليمون دوبجي ديريكت، هي التفاحه. اكلت تفاحه يعني درت عليها واحد الحركه. هنا غنستعملو لوكسيليير افوار بيان سور او بريزون. لوكسيليير كيتصرف ديما او بريزون في الباسي كومبوزي. وهنا نشوفو لوكسيليير اتر. l'auxiliaire être on l'utilise avec les verbes d'état et les verbes pronominaux bien sûr. on l'utilise يعني كنستعملو لوكسيليير être مع الافعال ديال الحاله اللي كنشونجي فيها الحاله، كنبدل الحاله، ومع les verbes pronominaux الافعال اللي كيكون عندهم se. par exemple se laver اغتسل، ولا se coucher par exemple الافعال اللي كتكون عندهم في البدايه se. un petit exemple je suis allé à Tanger، انا ذهبت الى طنجة par exemple. aller ici c'est un verbe d'état، يعني بدلت الحاله ديالي، شونجيت الحاله ديالي، كنت في كازا par exemple ومشيت لطنجة، يعني بدلت الحاله، جي شونجي ليطا. je me suis lavé، se laver ici c'est un verbe pronominal، يعني هو عنده ديك se par exemple se coucher وكاين بزاف. se laver ici c'est un verbe pronominal. un verbe pronominal الجمع des verbes pronominaux bien sûr. واحد المسألة مهمة، 97% ديال الأفعال من غير الأفعال برونومينو كيتصرفوا مع لوكسيليير افوار. 97% ديال لي فيرب كاملين كيتصرفوا مع لوكسيليير افوار. كاين غير 3% ديال لي فيرب اللي كيتصرفوا مع لوكسيليير اتر، هما دوك لي فيرب برونومينو اوسي. alors que les verbes qui se conjuguent avec l'auxiliaire être sont، يعني الأفعال اللي كيتصرفوا مع l'auxiliaire être هما هادو. on a le verbe naître يعني ازداد، je suis né à Casablanca ازددت في الدار البيضاء. mourir il est mort يعني مات، ولا il est décédé هو نفس الشرح مع mourir. arriver يعني جاء je suis arrivé. partir يعني ذهب ولا انصرف. entrer يعني دخل. sortir يعني خرج. monter يعني طلع. descendre يعني نزل. درت لكم كل فيرب مع المقابل ديالو مقابل معاه، كيكون ديما هو الضد ديالو descendre. aller يعني ذهب. venir يعني جاء. هادو دي فيرب. كاين tomber سقط. passer يعني مرة، داز من elle est passée à côté de moi par exemple مرات من حدايا. rester هي بقى. retourner هي رجع عاد ولا ضرب الدورة كما كنقولوا. مي كاين واحد القضيه في هاد لي فيرب، كاين دي فيرب اللي هما المشتقات من بين هاد لي فيرب، مشتقات منهم هما كيتصرفوا مع
لوكسيليار اتر. باغ اكزومبل اونتري، كاين واحد المشتق ديالها هي غونتري، يعني هي مثلا واحد دخل وخرج كنقول ليه رجع غونتر توا، يعني غونتري حتى هي كتتصرف مع لوكسيليار اتر. غومونتي، واحد مثلا مونتي طلع وعاود هبط وبغيت نقول ليه طلع كنقول ليه غومونت، يعني رجع طلع غومونتي. باغ اكزومبل revenir، devenir، كاين intervenir، كادو كامل المشتقات ديال لو فيرب venir كاين بحال هاد المشتقات هما كيتصرفوا مع نفس لوكسيليار اتر. هنا غنشوفوا واحد لا شيما ديال اللي كسميتها لا ميزون ديتر، يعني منزل ديال اتر فيه الافعال اللي كيتصرفوا مع لوكسيليار اتر. عندنا venir يعني جاء، entrer من بعد monter طلع، descendre هي هبط، rester هي بقى، sortir يعني خرج، partir يعني انصرف، aller يعني ذهب، tomber يعني سقط، il est tombé là je suis tombé، naître هي تزاد، mourir هي مات. وكاينه retourner يعني رجع فين كان مثلا. Mais parmi ces verbes, il y a qui se conjuguent avec l'auxiliaire avoir et l'auxiliaire être. ما بين هاد الأفعال كاين اللي كيتصرف مع l'auxiliaire avoir و l'auxiliaire être، ولكن ماشي نفس المعنى، ماشي نفس لو سونس. مثال monter كما قلنا طلع، il est monté au deuxième étage، هو طلع للطابق الثاني، يعني هو شونجا الحالة ديالو، كان لتحت وطلع. مي الا قلت جي مونتي لا فاليز يعني انا طلعت الباليزه كما كنقولوا، انا درت واحد الحركه على ديك الشنطه كما كنقولوا طلعتها، يعني انا درت واحد الحركه. لو فيرب descendre نزل، je suis descendu à la cave، انا نزلت لا كاف، نزلت لتحت لا كاف يعني شونجيت ليطا ديالي. مي الا قلت ils ont descendu tout leur bagage يعني هنا راه داروا واحد الحركه على واحد المفعول به، هذوك لي باجاج هبطوهم، هما نزلوا الباجاج ديالهم كامل، هنا داروا واحد الحركه على داك الباجاج على داك المفعول به. مثال اخر ديال الفيرب باسي يعني مره، elle est passée à côté de moi هي مرات من حدايا، يعني هي دارت واحد الحركه، دارت واحد شونجمون ديطا، كانت هنا دازت من حدايا يعني دويت ليطا ديالها كتغير. مي الا قلت جي باسي توت لا جورني دورمون يعني دوزت اليوم ديالي كامل وانا في الدار ناعس مثلا، جي باسي توت لا جورني دورمون، لا جورني كيفاش باسيتها ناعس يعني دويت على الحركه. sortir par exemple nous sommes sortis de la maison يعني خرجنا من منزل. il a sorti la voiture du garage يعني هو خرج طوموبيل من الكراج، يعني دار واحد الحركه على الطوموبيل. rentrer elle est rentrée tard يعني هي رجعات معطله، يعني الحركه هي الليطه ديالها رجعات معطله. مي الا قلت il a rentré la voiture au garage يعني هو رجع لا فواتور للكراج، يعني دار واحد الحركه على لا فواتور. ديزولي هنا عاودت لا فواتور دو فوا، ديزولي غير غلط. مهم هنا سال الفيديو، نتمنى تكون هذا الشرح البسيط المتواضع نال الاعجاب ديالكم واستفدتوا معايا في هذا الفيديو. الى عجبتك الاكسبليكاسيون ديالي ما تنساش تدعمني بواحد الابوني بيان سور، غيكون شرف ليا. والى عجبك هذا الفيديو بالضبط دير لي واحد الجيم، وشكرا. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. وإلا كان شي كور بغيتي تفهميه و بغيتي ندير عليه شي اكسبليكاسيون ما تنساش ديريه في كومونتير، ان شاء الله نديرو عليه شي فيديو. وبسلامه.